أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة
الله في الذين خلوا من